بسم الله الرحمن الرحيم. بدأنا الفيديو الثاني. طبعا أنا مش هطول عليكم في الفيديوهات لأن أنا بشرح لكم الغسالة شرح وافي. معنى ذلك أني أنا لازم أفهمكم أنا بشتغل إزاي، وعشان أنت لو حبيت تتعلم الصيانة مفيش مانع. طيب إيه الأدوات اللي أنا هفك بيها الغسالة جزء جزء؟ أولا حتة الشاكوش دي لها دور هنخبط بيه لما نفك، عشان افك الايه المروحه او بتاعت السير اللي هي الحله. طيب الزراديه عشان في عندي سوست بنضغط عليها. السوست دي عباره عن جايله كده، لما اضغط عليها كده تتفك. يبقى ادي السوسته اللي داخليه شكلها زي كده عكس بعضهم. لما اضغط عليها بالزراديه كده هتعمل ايه؟ تيجي كده تقوم الخرطوشه تتفك. ادي دور الزراديه. عندي المفتاح 17 ده عشان نفك بيه المسمار بتاع السير، اللي هي الطاره بتاعت ايه؟ السير، اللي هو مفتاح. طيب 17 اسمه، او مفتاح بوجول موتوسيكل. طيب بعد كده عندي بيبه رقم 7، وعندي بيبه رقم 8. دي لان الغساله كلها مساميرها 8. مساميرها ايه؟ 8. المفك ده لو كان عندي مسمار واحد صليبه وعندي الايه السوسته اللي انا هعملها في الاول لازم بالمفك ده، عشان وبعدين لو في حاجه عايزه ضغط نيجي ده مفتاح 13 ده هنعوزه برضو لفك مسمار واحد. وبعد كده دي هنستخدمها عشان نطلع الحله بدل ما ندق على السن يتاكل، لا بضغط دي واضغط على الايه المسمار بحيث يدفع الحله بعد ان شاء الله نفك الكتله كلها. يعني كل حاجه من دول ليها دور واحد او اثنين. تعالوا معانا نبدأ. أول حاجة على فك الثلاجة من فوق. ما تنسوش قناتي حسان كراديس لصيانة الأجهزة الكهربائية. بعد ما هنخلص الثلاجة إن شاء الله هتبقوا معايا في القناة. هندخل على السخان الكهربائي برضو هشرحه لك بالتفصيل عشان تعملوا صيانة. وبعد السخان هندخل على التكييف، وبعد كده على الخلاط، وبعد كده على الثلاجة، وبعد كل أشياء. هنوقف الفيديو لغاية ما أنا نروح. أول حاجة هعملها إيه؟ بص معايا تعالى كده حرك الفيديو. أول حاجة بقفل حنفية المية. حنفية المية دي عبارة عن اتجاه واحد كده قفل كده. أنا قفلت المية. بنحط تحت منها جرد المية احتمال عشان الخرطوم بيبقى فيه مية. روح على جرد المية. وقف الفيديو كده. كده شغلت الفيديو. تمام. نيجي نقفل، نيجي نفتح. نفتح ازاي؟ شمال. امسك الخرطوم بفتح شمال. بص كده المية معايا، الإضاءة جاية باينة خفيفة. طيب بص كده شمال يا جماعة، اوعى شمال. ماشي معاي؟ ماشي بايدي برضو، ولازم تلف بيدك مش بآلة. ونيجي ما فيهاش ميه كتير، ممكن تلحق عادي. هنا دي ما بتنقطش، يبقى معنى ذلك الحنفيه دي اتجاه واحد بص كده. وانا بقفلها كده كده كان اطمئنيت ان ما فيش ميه نازله من الحنفيه ديت. تمام خلاص. يبقى كده انا قفلت الميه. طيب لاحظ هنا لو الإضاءة هنلاقوا فيه جلدة داخل الشربون ده، بحيث دي نحافظ عليها، أو شبكة بتحافظ عن إنه ما تدخلش المية اللي فيها بعض الشوائب. وقف الفيديو. أيوه كده بسحب الخرطوم اللي رايح على الصرف. بسحب الخرطوم اللي رايح على الصرف. كده أنا حررته، يبقى حررت المية وحررت الخرطوم. هنسحب الثلاجة الغسالة لقدام شوية علشان نقدر نفك. بص كده معاك. كده سحبتها.
طبعا كده انا ايه نزلتها من على المسامير. هنيجي اول حاجه بص معي كده، المسامير دي مسمار واحد شايفه كده، تمام. مسمار، ولكن بعد ما نفكه بيكون مضغوط، يعني بيدخل قناه بضطر اني انا اضغط عليه بالايه، بالمفك. هسيب ابن حسين دلوقتي يفك امامكم وبالبيبه رقم 8 ولا ده صليبه ماشي. يا جماعة بيبقى 8. ماشي. هنفك شمال برضو. بعد كده شوي. ايوه شمال، فك شمال. كل الفك شمال. بعدها ادي الفصل المفتاح مسمار الثاني. هنفك الثاني. اها بين البيبه اللي انت بتفك بيها 8 يا جماعة. تمام هو تمام كل المفاتيح على 8. تمام. خد يا خلاص. خلاص هنيجي ايه، هنعمل ايه؟ هنرجع الغطا لورا. اهو بص كده، اهو اتفتحت. يبقى كل اللي عملته انا رجعت ليه، عشان هنا عندي سن كده اهو شايفينه اهو السن، وهنا برضو قدام. خلاص اتبينت اهي. بص كده وريني هنا، ادي السن ده بيدخل مع المسمار، واضحه؟ يعني دي بتدخل في اللوحه ودي المسمار كده. الغطا ايه اتشال اهو، واضحه؟ مش صعبه يعني. هنشرح هنا ايه اللي يحصل. شغلت بصوا معايا، ده الكمبيوتر. طبعا هنا في ايه توصيلات الكهربائيه باين مش صعبه، لكن انا مش محتاج افكها، مش محتاج افكها. ودي بتاعت ايه الخرطوم الميه بيكب هنا فيها اهو، برضو مش محتاج ان انا ايه افكها. ليه؟ لاني مش حاصل لها. طيب بنفك ايه بقى معايا؟ المسمارين دول اولا ثواني. يبقى اول حاجه بعمل ايه؟ هفك المسمارين دول، مقابل ليهم مين؟ دول. تمام تمام. هنا في ورده بفك دي عشان السوسته اللي تحت تطلع. السوسته هنا دي لازم تكون ايه مش متحركه. يبقى هنا البيبه دي ايه للسوسته اللي هي هتمسك الايه معايا خلاص كده. طيب نيجي هنا هنفك ازاي؟ تعالوا. اول حاجه هننزل تحت، ادي مسمار تحت الجلده دي، هنشيل الجلده دي. قرب قليل عشان يبقى واضح. ادي الجلده وهنشيلوها، هنلاقوا جواها مسمار رقم بيبه 8. طيب تعال المسمار الثاني اهو شبهه، ادي المسمار الثاني خلاص كده، وادي المسمار الثالث والرابع الناحيه الثانيه. هنبدا دلوقتي بنفك الايه المسامير. الاول حاجه اللي تحت، هات البيبه، هات الاول مفك، طلع الجلده كده ثواني اجيبها على الكاميرا. نزل كمان شويه. اي كده جت. ايوه معلش انا ما اعرفش. ايوه هبص كده عزيزي المشاهد. يبقى اول حاجه بعمل ايه؟ ادي الايه الايه المفك العادي، اديني طلعتها. طيب هنبص كده جوه المسمار، شايفينه؟ اهو المسمار هنحط الايه البيبه فيه. يا ريت كده بس الكاميرا تجيبه. ايوه هدخلنا البيبه اهو. بنفك شمال برضو، بنفك شمال برضو. تمام. طيب كده طلع المسمار ده، هنحطه مع ايه الايه الجلبه بتاعته الجلده. نيجي هنا المسمار الثاني اهو، ثواني لما يجي في الكاميرا. نزل شويه نزل. ايوه اهو جاء على الكاميرا. ادي المسمار هنفك برضو ايه شمال. معلش انا مش
اهو جاي كده في الكاميرا واضح. فك المسمار الثالث. ليه؟ طبعا لان هي ايه ماشيه في جنايه. الشبكه دي اللي من تحت بتمشي على جنايه بلاستيك. طيب هنفك المسمار الرابع بنفس الطريقه اللي فكينا بيها المسمار ده. هنفك الاول الجلده. هنفك الجلده. جاي كده في الكاميرا اظبطهولي. ايوه هنفك ادي الجلده شلناها. تمام. ايوه تمام كده. طلعت. وبرضو هات البيبه. حط البيبه كده. في مسمار. ايوه كده هنفك شمال. تمام. ادي الايه كده الاربع مسامير اللي تحت. خلاص. طلع. ادي المسمار ايه لا لازم يطلع كامل. كامل. معلش عشان هو ماسك التليفون وبيصور اهو كده احنا طلعنا ايه الاربع مسامير اللي تحت. وطبعا هي بتمشي في جنايه هنا بلاستيك. هنشوف هنفك الاربع مسامير اللي فوق. هات الايه دول اسهل. بص معايا. بيجت معايا الكتله دي زي ما قلنا فيها خرطوم الميه وفيها هنا الضغط. انا ماليش مصلحه. انا ممكن نفك من هنا. خلي بالك معايا جايه في الكاميرا. هنفك من هنا. لا مش هنفك من هنا. انا ليه؟ لان انا مش محتاج الكتله دي. فهطلع الكتله دي كلها على بعضيها. فممكن هنا في حاجه ضغط. هنشوف كده. استنى تيجي في الكاميرا. ايوه جت. بص كده يا عزيزي المشاهد. بنعمل لها ازاي. اهو ضغطه بسيطه خالص. طلعت. وضغطه من هنا بسيطه بالمفك. حسين ابني هو اللي ايه شغال اهو. يعني عمليه مش صعبه قوي. ادي دي طلعت كده. خلاص انا حررت ايه الكتله دي. واضحه. هنيجي نسيبها كده معلقه. يعني ليه؟ لاني لما هتطلع البتاع ده امسك. نيجي هنا حضرتك نفك دي. فك لي الخرطوم. بص برضو هنحط ده. كله ايه حاجات بسيطه ضغط. مش عارف ليه علق الفيديو او عايز يضغط. شوف كده ايه. خلاص كده. نيجي بعد كده هنيجي نشد اللي احنا فكناها دي. هنعمل لها ازاي؟ بنفكها بمفك هنا لان هي مضغوطه. اهو بص كده معايا. ايوه اهو كده من تحت. ايوه نزل الفيديو كده. نزل. هتيجي مش عارف تيجي في الفيديو ولا لا. اعملها. ضغط. هنيجي نزوح. ايوه الخرمة هنا هنروح عاملين ايوه في ثقب هنا بنعملها او نعمل تحت كده برضو. اها لان هي بتمشي في جنايه زي ما احنا قلنا. وبتمشي كده اهو كده. طلعت. الناحيه الثانيه كذلك. تعالى بنعملها من تحت. اعملها نفس الكلام. ونحطها في السقف ونعمل اها واحد تاني. ايوه من هنا نفس الكلام. بس كده. بعد كده هنشده لورا. هنضغط. نرفع سنه كده شويه. انت فكتش. فكيتها كلها. لازم يترفع الغسالة. هنرفع الغسالة شوية. بص كده عزيزي اهو.
بعد كده نشدها لورا. بعد كده هنشدوها شد عالي اهو. وبعد كده طلعت الكتله الضخمه. بعد كده بنريح الغسالة عادي. الكتلة دي بنركنها بعد كده لغاية ما نخلص من موضوع صيانتنا. طيب تعال معايا عشان نبين للناس القناة اللي بتمشي فيها. ادي القناة اللي بتمشي فيها اللي احنا فكناها اهي. ادي اهي القناة اهي، تمام كده ماشي اهي. ادي القناة للاخر. بعد كده في الخرطوم ده اللي هو خرطوم طرمبة الطرد. ادي المساعد الاول، ادي الايه المساعد الاول، تمام. المساعد الثاني، وريني المساعد الثاني. شايفينه؟ بس عشان حط يدك عليه. الصورة اهو المساعد الثاني، الثاني، تمام كده. هنلف الغسالة عشان الإضاءة تبقى أقوى. ليه المفاتيح دي موقف الفيديو؟ تمام. شغلت. شغلت؟ ادي الكتلة الخرسانية المغطاية بالبلاستيك، واضحة؟ دي دورها بتتقل وتعمل توازن. أنا عندي هنا السير شغال أهو، مفيش أي عيب، واضحة؟ أهو بص كده أهو. لكن بيرك، طالما بيرك يبقى عيب إيه؟ بلي. هوقفها تاني أهو. بص كده معايا عزيزي المشاهد أهو. طيب هنا الايه المساعد الاول بيتفك بالمسمار ده اهو. ده مسمار بضغط عليه من هنا بفك من هنا، والمسمار الثاني المقابل. طيب تعال معايا عزيزي المشاهد. اولا ده السخان، ده ايه السخان، وده الحساس بتاعه. الحساس ده ايه دوره؟ هشرح لك دوره ايه. كان الاول تظبط الحرارة على 70 في مفتاح خارجي جنب المفتاح التشغيل، لكن عوضوا عن ذلك ايه؟ لغوه وخلى ان هنا الحساس ده يدي حرارة 70 وبعد كده يدي اشارة للسخان يفصل. يعني الغسالة ما بتسخنش اكتر من 70 درجة.